سد النهضة يقع على النيل الأزرق في منطقة بني شنقول الأثيوبية على بعد 15 كيلومتر شرقي حدود السودان. تبدأ حكايته في 31 من مارس من العام 2011 حين تم التعاقد بين أديس أبابا وشركة سالين الإيطالية للبدء في إنشاء سد أطلق عليه اسم سد إكس في صفقة قاربت 5 مليار دولار، والتي تزعم الحكومة الأثيوبية أنها تحملتها كاملة دون اللجوء لأي من دول الجوار، وذلك خوفا من وجود مطامع سياسية مع مصر أو غيرها قد تحول دون إكمال السد. بعدها بيومين وفي 2 أبريل تم وضع حجر الأساس للبدء في بناء السد، ومعها تم تغيير الاسم إلى اسم سد الألفية، ثم بعدها وفي 15 من نفس الشهر تم تغيير الاسم مرة أخرى إلى اسم سد النهضة الأثيوبي العظيم. رجح البعض تلك الصفقة والبناء أنه بمثابة انتهازا للأوضاع السياسية الصعبة التي كانت تمر بها القاهرة آنذاك، خاصة وأنه كان قبل ذلك عديد من المحاولات لإنشائه، ولكنها كلها باءت بالفشل، نظرا لأنه من الواضح أنه سيحرم مصر من جزء كبير من حصتها من المياه للاستخدام وتوليد الكهرباء، بغض النظر عن الدراسات الأثيوبية غير المعروفة وغير المعلنة وغير المنطقية أيضا، التي تزعم في أثيوبيا أنه لن تكون هناك أي أضرار كبيرة على مصر التي تمثل لها حصتها من نهر النيل 96% من إجمالي ما تتحصل عليه من المياه. على أي حال، بعد إبرام تلك الصفقة من المتوقع لسد النهضة أن تبلغ قدرة التوليد لديه 6000 ميجاوات ب16 وحدات توليد بواقع 375 ميجاوات لكل وحدة، ليصل ناتج التوليد الكهربائي لما يزيد عن 15,000 جيجاوات ساعة سنويا، ليصبح بذلك أكبر سد لتوليد الطاقة الكهربائية في القارة الأفريقية والسابعة على مستوى العالم. منذ ذلك الحين كانت هناك العديد من المفاوضات ومحاولات الشد والجذب بين الدول الثلاث، إلى أن تم التواصل في العام 2015 إلى اتفاقية إعلان المبادئ التي تم التوقيع عليها في الخرطوم من العام 2015، والتي بموجبها اعترفت مصر والسودان بأحقية أثيوبيا في بناء السد، شريطة أن يتم بدء تعبئته وتشغيله بالتنسيق والاتفاق بين الثلاث دول مصر والسودان وأثيوبيا، دون أن تسبب أثيوبيا الضرر لأي منهما. ولكن الحكومة الأثيوبية يبدو أنها تخلت عن تلك الاتفاقية بعد أن أظهرت العديد من المواقف التي توضح تعنتها في ملء السد دون التوصل إلى الاتفاق مع أحد سواء مصر أو السودان، خاصة بعد عدم حضورها الجولة الأخيرة في مفاوضة سد النهضة لوضع اللمسات الأخيرة والمهمة حول طريقة ملء وتشغيل السد بطريقة ترضي كل الأطراف، والتي كانت بتوسط من الولايات المتحدة والبنك الدولي، والتي كانت في العاصمة الأمريكية واشنطن في فبراير الماضي، متخلية بذلك عن كل حنكة ودبلوماسية وبطريقة من التعصب والعنترية تجلت على لسان رئيس وزرائها أبي أحمد قائلا: الأرض أرضنا والمياه مياهنا، ولا قوة تستطيع إيقافنا من بناء السد. ولكن بعدها وعلى غير المتوقع أظهرت السودان موقفا سندت فيه الموقف الأثيوبي في بناء السد بكيفما طريقة شاءت، وبالرغم من أن هذا القرار يخص الحكومة السودانية وهي حرة في معرفة مصالحها دون أن يؤثر على موقف مصر، إلا أنه جعل الأمور تزداد تعقيدا بالنسبة للقاهرة.